السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. جاية نخبركم باللي ما جربتش هذا الصابلي نقول لك راكي مراطيه، واعر واعر في البنه، بمكونات اقتصادية، يخرج لك كمية ما شاء الله. وكما راكم تشوفوا يجي présentable، يجي باهي في الشكل، تقدروا ديروه في الافراح تاعكم. وفي نفس الوقت بما انه رانا في وقت النجاحات، نتمنى تجربوه وتخليوا لي تعليقات تاعكم في les commentaires. نبداو هنايا في الوصفة البنات. واش نحتاجو؟ نحتاجو 250 غرام تاع مارغرين تكون طرية، نديرو قرصة ملح. درت هنايا كنت تشوفوا في ال coin درت زوج مغارف كاوكاو يكونوا مقلي ومرحي، ودرت معاه 3 مغارف كبار تاع السكر الناعم و la vanille. la vanille تحبوا ديروا هذه السائلة ولا تحبوا ديروا هذيك اللي تجي اللي نشريوها عادي غبرة. وهنايا البنات كاضافه انا نشتي ندير هذه l'arôme تاع الزبدة، تجي هايلة تعطيكم goût ما شاء الله. ونديرو معاها نديرو ملعقتين تاع الزيت. ندخلوا هاد المكونات مع بعضهم. تحبوا تخدموا بال batteur كيما تحبوا، تحبوا بيدكم. هنايا نزيدو حبه بيض تكون كاملة وزوج صفار بيض، نزيدو نخلطو مليح حتى تولي لنا une crème، ونزيدو بقية المكونات. هنايا زدت 3 مغارف كبار تاع المايزينا، ولا نقولوا لها النشا باش يفهموني الاماكن اخرى، كاين بزاف اللي ما يفهموش المكونات تاعنا. وهنايا نزيدو 3 مغارف تاع الكاكاو، انا هنا استعملت البني، ودرت معاه مغرف صغيرة خميره تاع الحلوى. ونبداو نجمعو بالفرينه. الفرينة هنايا حتى تولي لكم العجينة طرية، ما تخليوهاش يابسة. à chaque fois كيما نقول لكم تاستيو باليد اللي تكون ناشفة. هذا الصابلي البنات اللي ما جرباتوش هاكي كيما نقولوا راطيطي. en plus de ça كم شفتو قدا يخرج لي كمية، تخرج لي كمية ما شاء الله. خير من ديري صابلي فوق صابلي هكاك ما يخرجلكش quantité كبيرة. نبداو هنا كيما قلت لكم نزيدو الفرينة حتى نتحصلوا على عجينه طرية. في نفس الوقت البنات ال four تاعي راهو شاعل. انا قبل ما نبدا نخدم مع نحط les ingrédients تاعي، نروح نحطو يسخن لي باش ما يمصلكمش كيما نقولوا سخانه، ما تمصلكمش الكاطو، ما يجيكمش يابس. هنايا بعد ما اكتفينا بهذاك الكمية تاع الفرينة، شوفوا قلت لكم ديما تستيو باليد الاخرى وكملي نلموا هذوك نعدلوا la pâte تاعنا. حطيتها في الفريجيدار قيس 5 دقائق هكاك، قيس ما كملت نحيت هذوك الحوايج كيما نقولوا حنا الماع اللي كانوا فوق ال potager. ونجي هنايا نحلهم. شوفوا هاو السمك اللي حليته، ما تحلوه رقيق ما تحلوه خشين، نطيبو. ونجيو هنا واش نديرو البنات؟ درت هنايا طوفيه، تحبوا ديروا طوفيه تحبوا ديروا اللي بغيتوه، بصح انا بالطوفيه جا كيما سنيكرز، جا هايل. على بالكم باللي الكاوكاو يمشي بزاف مع الكراميل. تحبوا ديروه بالمعجون ديروه بالمعجون ولا النيسلي. نحطوا هنايا كمية معتبره من الكاوكاو، تحبوا ديروا جوز كيما تحبوا، مهم الكاوكاو تاعكم يكون مقلي مليح. نجيو هنايا بعد ما وجدنا كامل هذوك الكمية تاعنا تاع الصابلي درناها هكا، نذوب هذيك الشوكولا، ندير لها شوية تاع الزيت، انا نذوبها في ال micro-ondes. وهنايا البنات ديما نقول لكم ديروا هذه الطريقة، حطوا ال papier cuisson، كي ديري الحبة تاعك درنيها هنا ومن بعد روحي دزيها للحيط. شوفوا باش من بعد كي تهزوا الحبة تاعكم ما تقعدوش تنقيو فيها، شوفوا تكون ممسوحة من التحت. شتوهم مالفين كي نحطوها فوق الشباك يا اخي تخرج لكم هذيك القطرات تاع الاخر، وتقعدي تلعبي معاها à chaque fois تقلبيها. ومع الشيكولا كي تكون سخانه ما تحملش بزاف اليدين، يفزد لك المظهر تاع الحبة تاعك. هكا دوك تهزي الحبة تاعك تهزيها نقية من التحت، ما فيهاش طول هذوك البقايا. نخليوها تنشف ونديروها في ليكيسات ونشوفوها مع بعض. هاي ليك هنايا مع وجدت لي، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. انا قلت لكم تقدروا ديروه كيما درتو انا بالنيسلي، تحبوا ديروه بالطوفيه، تحبوا ديروه بالنيسلي. راح يجيكم ثاني طعم ما شاء الله. شوفوا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، إلى الملتقى، سلام.